بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائنا الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم تاني عشان نكمل مع بعض مشوار الابدومينال اكزامينيشن أو اللوكال ابدومينال اكزامينيشن. النهارده إن شاء الله هنتكلم على الابدومينال اوسكالتيشن. احنا اتفقنا ان الصورة دي معانا لأنها بتلخص الكلينيكال سيناريو اللي هو الهيستوري تيكينج، وبعد الهيستوري تيكينج الكلينيكال اكزامينيشن ايذر اتس جنرال اكزامينيشن او لوكال اكزامينيشن، وبعدين الانفستيجيشنز اللي يجي في البرايورتي بتاعتها النون انفيزيف، ولو انت محتاج بعد كده بتبروسيد للانفيزيف انفستيجيشنز. الصورة دي يا ريت تعلق في ذهنكم لان ده الكلينيكال براكتس بتاعك ان شاء الله بعد كده. دي الايتمز اوف لوكال انسبكشن في الابدومين او في التشيست او في الكارديو. وزي ما انتم ملاحظين كده انه الترتيب بتاع الايتمز المعروف اللي هو الانسبكشن وبعدين البالبيشن والبركشن، والنهارده هنتكلم ان شاء الله على الاوسكالتيشن. الحقيقه ده اللي احنا اتعلمناه او اتعلمنا الترتيب اللي اتعلمنا عليه فترات طويله، واللي زي ما قلت لكم اللي هو الستاندرد لللوكال. احنا الحقيقه هنختلف شويه وهنحرك الاوسكالتيشن من المرتبه رقم 4 للمرتبه رقم 2 بعد الانسبكشن على طول. يعني الترتيب هيبقى abdominal inspection, abdominal auscultation, abdominal palpation and abdominal percussion. حد يقدر بقى يقول لي ليه احنا عملنا كده؟ يا ريت نفكر مع بعض. طيب برافو عليكم. الإجابة الحقيقة هنا إنه الموست بروفيشنالز والتكست بوكس الكبيرة الحقيقة بتحط الأوسكالتيشنز كأيتم رقم 2 في الأبدومينال انسبكشن. ليه؟ لأنه الديب بالبيشن اللي إحنا بنعمله في الأبدومين اللي هو عشان نديتكت الأورجنز ده الحقيقة بيأفكت الباول موفمنت، بيزود الريت والفريكونسي بتاع الباول ساوند، وممكن يديك لو أنت أخرت الأوسكالتيشن للمرتبة الأخيرة ممكن يأثر على الفريكونسي ويديك فولس ريزلت. فعشان كده موست بروفيشنالز الحقيقه بيحطوا الاوسكالتيشن بعد الانسبكشن على طول. طبعا احنا اتفقنا قبل كده ودي حاجه مش هتتغير، الايثيكال كونسيدريشنز لازم لو انت داخل بس تعمل ابدومينال اوسكالتيشن لازم تقدم نفسك للمريض ابتسامه جميله جدا على وجهك، ما تسيبكش، وتاخد كونسنت صريح بالاكزامينيشن، وتريسبكت الكالتشرز اند بليفز، وتيك كير وانت بتعمل اكسبوجر. برضو بنعمل اكزامينيشن او اوسكالتيشن المريض موجود في الكلاسيك بوزيشن اللي احنا اتكلمنا عليه قبل كده عشان ما نضيعش فيه وقت كتير. طيب انا النهارده عايز يعني الايتمز اللي انا هعمل لها انسبكشن عشان اشوف ايه اسف اللي انا هعمل لها اوسكالتيشن. عشان اعرف ايه الايتمز اللي هعمل لها اوسكالتيشن لازم اعرف اخد فكره عن الاستراكشرز اللي موجوده في الابد. ده التشيست، ودي الكوستال مارجن، وهنا البلفس. معلش انتوا عارفين ان انا يعني سيء جدا في الرسم. ويعني هنا الامبلاكس. احنا طبعا عندنا الابدومينال اورتا، تمام اهو نازل الابدومينال اورتا لغايه ما يجي يعمل بايفوركيشن تمام للالياك، والالياك بعد كده بتتقسم. خلينا بس يبقى كده ايه الابدومينال اورتا، وبيطلع منه الرينال ارتس. تمام، يعني مجازا هنقول هنا في منطقه الامبلاكس. تمام. يبقى اول استراكشر موجود عندنا في الابدومين امينابل ان احنا نوسكالتيت هو الفاسكوليتشر. الفاسكوليتشر عندنا حاجتين، ارتيريال وفينس. الارتيريال اللي هو الاورتا والبرانشز بتاعته، البرانشات المهمه قوي بالنسبه للابدومين الرينال ارترز والالياك، والالياك بعد كده يطلع منها كمان هنا الفيمور. تمام كده. طيب بالنسبه للفينس عندنا الاي في سي، تمام، وده مش مهم قوي في الاوسكالتيشن في الابدو. وعندنا حاجه اسمها البورتال فين. تمام. البورتال فين هو بيتكون من السبلينيك والسوبيريور ميزنتريك. تمام. انا طبعا نسيت اقول هنا كمان ان بيطلع من هنا السيلياك ترانك والسوبيريور ميزنتريك ارتري. ده السيلياك ارتري وده السوبيريور ميزنتريك ارتري. تمام كده. نرجع تاني للفينس. البورتال سيركيوليشن، البورتال فين المين بورتال ترانك بيبقى كومباينيشن او اسف يونيون من السبلينيك فين اللي جاي من السبلين اللي هو هنا كده، تمام، والسوبير ميزنتريك فين عشان يدخل الليفر اللي هو موجود في هذه المنطقه. تمام. يبقى ده اول حاجه الفاسكوليتشر، الاورتا والبورتال سيركيوليشن، دول بقدر اسمع لهم اوسكالتيشن عشان كده هم مهمين بالنسبه لي. ايه تاني في الابدون ممكن اعمل له اوسكالتيشن؟ الاورجنز. والاورجنز هنا اللي انتوا عارفين الليفر له كبسول والسبلين له كبسول. الاثنين دول عليهم حاجه اسمها اسمها فيزرال بريتونيوم. ده الابدومينال وول من جوه الابدومين طبعا لايند بحاجه اسمها
البريتونيوم اللي هو الفيزرال بريتونيوم. وهنا الاورجنز زي الليفر له كبسول والسبلين له كبسول. زي ما انتوا خدتوا زمان في الباثولوجي حاجه اسمها فايبرس انفلاميشن، لما يبقى انفليم الكبسول بتاعه الاورجنز دي، والاورجنز دي اصلا موفابل مع الريسبيريشن بتطلع وتنزل، فلما تطلع وتنزل تتحرك او تعمل سام سورت اوف فريكشن مع اللايننج البريتونيه في الابدومينال وول، فتديك ساوند اسمه ايه؟ اسمه رب. رب. تمام. هنا الفاسكولار ساوندز هتديك ميرمر، تمام، اللي هو زي بتاعت الهارت بالظبط، بس احنا هنا بنسميها ايه؟ بروي. وفي الفين بنسميها فينا ساوند زي ما بنتكلم بالتفصيل بعد شويه. ايه تاني ممكن يعمل ساوند؟ ده طبعا انتوا عارفين انه اهم اورجان هنا في من ضمن الاورجانز المهمه قوي اللي هو الايه؟ الباول. ده الكولون والسيكم، وده الايه؟ السمول باول بتخش هنا في الانسيرشن في التيرمينال اليوم عند الاليوسيكال فالف هنا عشان تكمل سكه اللارج باول. وهنا الجزء الثالث مهم جدا اللي انا بسمعه ومحتاج اركز عليه اللي هو الانتستينال ساوند. يبقى انا الحاجات الامينابل ستراكشر الاسكالتيشن الفاسكولار كومبارتمنت اللي هو الاورتا والبرانشز بتاعته والبورتال فين والتريبيوترز بتاعته، والاورجنز اللي هي كفرد ببريتونيوم او بكبسول من البريتونيوم لما بتعمل انفليمد وتعمل فريكشن مع البريتونيوم بتدي لي ساوند اسمه راب. والانتستينال ساوندز دي الاستراكشرز اللي انا ممكن اسمع لها ساوند، بالاضافه لحاجات اخرى هنتكلم عليها بالتفصيل بعد شويه. طيب يبقى انا بعمل اوسكالتيشن، يبقى انا هعمل اوسكالتيشن للابدومن عشان اشوف الاولترد باول ساوندز اللي هي النورمال بريستالسيس اصلا بتعمل ساوند انا اقدر اسمعه، فالبريستالسيس دي لو زادت تديني اولترد في الريت والفريكونسي، ولو قلت برضه هتديني ابنورماليتي. الرب هو الريتيشن للسيروزال سيرفيس اللي هو الرب اللي هو الانفلاميشن اوف ذا كبسول بتاعت الاورجنز في حركتها مع البريتونيوم. والفاسكولار ساوند اللي هو البروي اللي هو ارتيريال، والفينس هام لو هو فاسكولار. الابوستراكتيف ليجنز اللي موجوده في الفيزل غالبا معظمها في الاولد ايج مع السكليروزس، لكن ممكن تكون موجود كونجينيتال سينوزس، واشهر مثال على الكلام ده اللي هو الرينال ارتري سينوس ككوز من السكندري سيستميك هايبرتنشن. طيب احنا بنقسم الحقيقه النورمال الساوندز في الابدومن الى نورمال وابنورمال، وده سؤال شافه كتير بنساله عشان تبقى انت مقسمها في دماغك. اول نورمال ساوندز اللي هي الانتستينال ساوند، ودي ذا موست امبورتنت في الابدومن الحقيقه. نورمالي كل 5 ل 10 ثواني تقريبا يجي 1 ابدومينال باول ساوند بنقول عليه جيرجلز. جيرجلز اللي هي ايه دي، تمام. ده لما تسمعه بالسماعه، لو الفريكونسي والريت عالي وانت سامع الزغوره، المريض يقول لك انا ده سامع الزغوره بودان يا دكتور، وانت واقف جنبه تسمعها اسمها ايه؟ بوربوريجمان. تمام. طيب احنا قلنا ان الافريج من 6 ل 12، لكن ممكن يوصل اب تو 30 كمان. طيب ايه امتى يبقى ابنورمال؟ لو زاد قوي، وامتى يبقى ابنورمال؟ لو اختفى خالص. بس انت عشان تقول الاستاينال ساوند مسموع او مش مسموع لازم تحط سماعتك على بطن المريض في المكان اللي هنتكلم عليه بعد شويه اللي هو غالبا في الرايت سايد اوف ذا ابدومن لمده دقيقه كامله. ولو انت هتاخد ديسيجن انها ابسنت عشان تدي كومنت محتاج دقيقه، عشان تحلف انها ابسنت لازم تسمع في كوايت سيركمستانسز لمده 3 دقائق، وتقول للمريض لو سمحت وقف نفسك عشان تقلل كمان الموفمنت بتاعت الابدومينال وول، وتقدر تحلف فعلا ان الابدومينال الانتستينال ساوند ابسنت. الكلام ده ذو اهميه كبيره قوي لما تاخده في الجراحه ان شاء الله، في المريض اللي هو عامل سيرجري وعنده الياس، او المريض اللي هتشخصه انستانال اوبستراكشن كلينيكالي، فمحتاج انك فعلا تاخد 3 دقائق. يبقى دقيقه عشان تدي كومنت كامل، 3 دقائق عشان تحلف انها ابسنت. الفريكونسي من 6 ل 12 الافريج، لكن ممكن يوصل اب تو 30. لو انت سامعها بالسماعه اسمها جيرجلز، وتقول كام واحد بير مينيت. لو انت سامعها بودانك اسمها بوربوريجماي، وبتزيد قوي في لما يبقى هاري انستان موفمنت زي في حالات هنقول بعد شويه. النورمال ساوند تاني اللي ممكن تسمعه حاجه تبع النساء بقى اللي هو الفيتال هارت ساوند. ده طبعا بتسمعه ده في السرير، يعني ديورنج بتسال انه المريضه بتديك هيستوري انها بريجننت او ميست بيريد على الاقل، وهتاخد في النساء ابتداء من الشهر كام تبدا تسمع هارت ساوند. لو حطيت فوق السيمس بيوبس فوق اليوترس هتسمع الايه؟ الفيتال هارت ساوندز. مش هنتكلم فيها في تفصيل، انت الكلام ده طبعا هتاخده في النساء بالتفصيل. اليوتراين سوفل اللي هو برضه زي ما انتم عارفين اليوترس اللي هو حجمه لا يتجاوز قبضه الايد او البيضه تقريبا، لما بيزيد وبيكبر جدا ويملى الابدومن كلها اليوتراين ارتري كفسيولوجي كمان بيحصل له ايه؟ بيحصل دايليتد ودايليتد ويبقى تورشوس، ويزيد فيه الفلو تيربلنت فلو، ويديك صوت ميرمر بنقول عليها اليوتراين سوفل، وده برضه هتاخده بالتفصيل مع النساء ان شاء الله. لكن ايه هي بقى الابنورمال ساوندز اللي انت ممكن تسمعها في الابدومن؟ احنا اتكلمنا شويه عن الستراكشرز. اول حاجه في الابنورمال ساوند اللي هو ايه؟ الابدومينال بروي.
الابدومينال بروي دي عباره عن تيربلنت فلو موجود في ارتري، يعني في ستينوزس في ارتري، تمام. في اثناء السيستول بتسمع بقى الايه صوت زي الميرمر كده بالظبط. هو مينلي سيستوليك، وبتسمعه على الاورطه والبرانشز بتاعته. يعني هتيجي تحط سماعتك هنا في منطقه الايه الميد لاين على الاورطه، ليتل بيت تو ذا ليفت. انت عارفين الاورطه اناتوميكال تو ذا ليفت. حط السماعه وما تحركش السماعه واسمع كويس. وممكن تحط فوق الامبلايكس يمين وشمال عشان رين الارتز، وتحت الامبلايكس يمين وشمال عشان الايلياك، ولو انت عايز كمان الفيمور اللي بتطلع الانجوينال ريجن. دي المناطق اللي بتسمع فيها الايه الابدومينال بروي، اللي هي عباره عن صوت كونسيستنت مع السيستول. وهنفرقه بعد شويه من الفينس ايه من الفينس هم. ده اسمه ابدومينال بروي. ممكن تسمع بروي فوق الليفر في المنطقه دي كده، تمام. وده لما يبقى فيه فاسكوليتشر في الليفر عالي قوي، ده بتشوف في حالات الاتش سي سي وفي حالات الالكحوليك، وممكن كمان الاوتو اميون هيباتايتس عشان الارتيريو فينس انستاموز او شانس بتبقى موجوده كتير قوي انسايد ذا ليفر تيشو. الصوت الابنورمال الثاني اللي هو الفينس هام، وده كونتينوس ميرمر، لان انتوا عارفين الارتيريال فلو مرتبط بالهارت. الفينس كونتينوس، ممكن بيزيد شويه مع الريسبيريشن لكن كونتينوس ميرمر. يبقى فينس هام كونتينوس ميرمر، طبعا سوفتر ولو بيتشد، بتسمعها بالكون بتاع السماعه مش بالديافرام زي ما قلت في الجدول اللي بتفرق بعد شويه، فوق الاماكن اللي فيها بورتو سيستميك سيركيوليشن. انا قلت شرحت من شويه في الاناتومي انه البورتال فين بيبقى له تريبيوترز، وفي اماكن انتوا عارفينها من الاناتومي في انستاموزس ما بين السيستميك والبورتال سيركيوليشن. في حالات البورتال هايبرتنشن زي في حالات الليفر سيروز والبريبورتال فايبروز يبدا الكولاترالز تفتح. احد اهم هذه الكولاترالز اللي هو الكابيت مودوسا، اللي هو الدايليتد تافت اوف فينز اراوند ذا امبلايكس، اللي سببها ريكاناليزيشن اوف ذا ليفت بارا امبلايكال فين، اللي هو في الامبريولوجي او في الفيتولوجي بيوصل الامبلايكس بالليفت سايد الليفت برانش اوف ذا بورتال فين. ده لما يبدا يبقى دايليتد عشان في بورتال هايبرتنشن يبدا يديك كولاترالز اراوند ذا امبلايكس وفوق او فوق الامبلايكس لغايه الزيف ستيرنم، وتسمع عليه لما تحط الكوم بتاع السماعه تسمع على طول الصوت ده كانه حفيف البحر. يقول لك انت لو مسكت قوقع وقفت على شط البحر والهواء لما يخبط فيه يديك هذا الصوت، اللي هو صوت لو بيتشد وكونتينوس وموجود. في سندروم بعض اساتذتنا كتير بيحبوا يسالوا فيها، اللي هو الكورفالي بونجارتن، في ديزيز وفي سندروم. بيقول لك لما انت تسمع الفينس هارم دي في منطقه الابيجاتسينم او فوق الامبلايكس، والمريض ما عندوش، يعني المريض في الاطفال كونجينيتال بيتنس للفين، يعني الفين اصلا ما قفلش، يعني مفيش اي ليفر ديزيز، مفيش بورتال هايبرتنشن، مفيش ليفر سيروز، تقول عليه ديزيز. لكن لو انت سمعت الكومباينيشن بتاع الليفر سيروز او البورتال هايبرتنشن والدايليتد تافت اوف كابيلاري زي الكابت مودوسا وسمعت عليها الميرمر، ده اسمه كورفاري بونجارتن سيندروم. في ساين ثانيه ايناوي ساين، دكتور محمد ايناوي ده استاذ جراحه في القصر العيني، وصف انه الفينس هارم ده الكلاسيك انه يبقى موجود فين؟ في منطقه الابيجاستريم فوق الكابت مودوسا. لكن ساعات بيبقى فيه زي ما انتم عارفين في او الكلام ده عرفتوه في النظري في البورتال هايبرتنشن، ان الكولاترالز ممكن تظهر في اي مكان. من ضمن الاماكن اللي ممكن يظهر فيها الكولاترالز اللي هو الليينو رينال كولاترالز. الليينو زي ما انتم عارفين اللي هو ايه؟ اللي هو السبلين. والرينال الكدني يبقى في الليفت سايد اوف ذا ايه؟ ناحيه الليفت هايبوكوندريم كده، ممكن تبقى كولاترالز كبيره والفلو فيها تربلنت لدرجه ان ممكن تسمع فيه كمان الفينس هام، ودي بنقول عليها ايناوي ساين. انا محتاج افرق ما بين الارتيريال بروي والفينس هام، تمام. الارتيريال بروي والفينس هام، اول تفرقه ما بينهم ان ده ايه؟ البروي از ان ارتيريال ساوند بينما الهام از ا فينس ساوند. التايم ده كونسيستنت مع السيستول. ليه؟ لانه الستينوزس او الريلاتيف ستينوز اوف ذا فين بيبان لما الفوليوم اوف فلو يزيد، والفوليوم اوف فلو بيزيد مع الهارت بيتس، فبيبقى الصوت هنا سيستول. بينما في الفينس هام ده كونتينوس ساوند مع السيستول مع الدستول، لان الفلو على طول بتاع الفين متواصل. الكواليتي ده لو بيتش زي الميرمر بالظبط، بينما هنا تمام. السايت بنسمعه اوفر الاورتا والبرانشز بتاعته زي ما شرحنا من شويه. ده ما بين الكلاسيك ما بين الامبلايكس والزيفستر. الاستيثوسكوب السماعه هنا بتسمع بالكون بالديافرام، اسف، لانه هاي بيتش ساوند. بينما ده عشان تسمعه بتفك السماعه تغير الدايركشن بتاعها على الكون وتقلب بتسمع على الكون بتاع الايه؟ السماعه. هنا طبعا نو افكت اوف ريسبيريشن، بينما انتم عارفين انه الانسبيريشن بيزود الفينس ريتين، فممكن يكون بيزيد شويه مع الفينس هم. طيب ثالث حاجه من ضمن الحاجات المهمه قوي
او الابنورمال سكالتاتوري ساوندز في الابدومن اللي هو الرب. وعشان ابقى صادق معاكم انا ما سمعتوش غير مره واحده جايز، لانه لحاجتين. اولا مش كومن قوي انت عشان تلاقي افكشن للكبسول، يا اما انفاركشن يا اما انفلاميشن. تمام. الانفاركشن في الليفر زي ما انتم عارفين لان الليفر له دول بلاد سبلاي، فمش كومن قوي انه يحصل فيه انفاركشن. السبلين ممكن يحصل فيه، بس الاسباب بتاع السبلينك انفاركشن مش كتير ناو دايز. تمام. فعشان يحصل محتاج انفلاميشن. في حالات الهيباتيتس مثلا ممكن تسمع ايرلي قوي في الكورس اوف الهيباتيتس. هو نفس فكره الفايبرنس انفلاميشن اللي خدتوه في الباثولوجي. لما يحصل افكشن الكبسول والاورجان موفز اب اند داون وفريكشن، يعمل فريكشن مع البريتونيوم، يديك الساوند ده. لو حصل حبه فلويد وخلاص وبقى في بارير بيختفي الساوند. فعشان كده هو مش ذو قيمه كبيره قوي زي مثلا في حالات البريكاردايتس او البيلوريسي، ما بيعتمدش عليه كتير. لكن ممكن تسمع رب فوق الليفر وممكن تسمع رب فوق الاسبرين في حالات البيري هيباتيتس والبيري سبلينايتس او الانفاركشن في الليفر او الانفاركشن في الاسبرين او افكشن اوف ذا كبسول في حالات المالجنسي ايزر برايمري اور ميتاستاتيك. الانستانال ساوند اتكلمنا عليها من شويه، يا اما تبقى ابسنت يا اما تبقى هاري. ابسنت في حالات البريتونايتس الباراليتيك الياس اللي بيحصل بعد كل العمليات. عشان كده يسمع يقول لك ايه، احنا مش هناكل المريض ولا نشربه الا لما يخرج ريح. او يقول لك ايه، هتبقى انت قاعد في الاستقبال مع نائب الجراحه والراجل المريض عامل اي ابدومينال سيرجري، ويقول لك لو سمحت قوم يا دكتور شوف اسمع الانستانال ساوند، شوف رجعت ولا لا. عشان لو الابدومينال ساوند رجعت معناه ان بدا يحصل ريجين للاكتيفيتي، وممكن ابدا ادي للمريض اورال فلويد. في الانستانال اوبستراكشن ايرلي بتزيد قوي، لانه زي انتم عارفين القانون اللي هو ليه ان يبقى فيه بارشال اوبستراكشن تزيد الباور، زي اللو اوف لابلاس اللي كان موجود في الجاستريك دايلاتيشن. لما يبقى فيه اوبستراكشن ريلاتيف اوبستراكشن تبدا البروكسيمال باول تموف، يعني تعمل موتيلتي زياده عشان تاوفركم الاوبستراكشن. بعد فتره خلاص بتنهك وبتوقف الموتيلتي خالص. تمام. عشان كده الانستانال ساوند بتبقى ابسنت في حالات الانستانال اوبستراكشن والانستانال اسكيميا، لكن ايرلي انستانال اوبستراكشن ممكن تبقى زايده. وطبعا في الجاسترونترايتس لانه بيبقى الباول فيها موتيلتي عايزه تخلص من الانفكشوس او التوكسيك ايجنت اللي موجود فيها. في حاجات بقى حاجات ابنورمال كنا بنسمعها، بس الحاجات دي بقى من القرون القديمه قبل ما يبقى في الالترا ساوند والدياجنوستيك موتالز والكلام، يعني حاجات هيستوريكال. لكن في بعض اساتذتنا يحبوا يسمعوها لانه ده كان تعميق للكلينيكال سينس قبل كده. حاجه اسمها سكاشن سبلاش. سكاشن سبلاش هو باختصار احنا بنحب نشبهها لكم بالقربه اللي هي الجلد اللي يبقى فيها حبه ميه وحبه هواء، زي اللي كانوا بيعملوا بيها زمان المنفعه بتاعت اللبن. او تشوف في الافلام العربي القديم لو في بدو مثلا ومعاهم قربه فيها ميه زي فيلم عنتره بن شداد. تمام. في القربه فيها ميه وهواء، لما تخضها مع بعض هو ده صوت السكاشن سبلاش. وانت بتسمعه هنا او في الميديسن في حاجتين، هنا عندنا في الابدومن في حالات الباول اوبستراكشن، وكمان في الايه في حالات الشيست. يعني طبعا احنا ما عملناش الكلام ده، لكن يعني محتاج انك تعرفه. المريض بينام على ظهره وبتحط السماعه في الابيجاستريم وبتحط ايدك تحت البلفس، وحاجه من الاثنين، يا اما تشيل بايديك الاثنين المريض تهزه لفوق ولتحت، يا اما ترفع من جهه بايد والجهه الثانيه بايه هاديه، يعني كانك ايه ايد بترفع وايد نازله، ايد بترفع كانك بتخضخضه يعني هي تيبيكالي كده بتخضخضه. تمام. يبقى المريض نايم على ظهره، السماعه في الابيجاستريم، انت ايدك تحت البلفس، يا اما بترفع بايديك الاثنين وتنزل لتحت كانك بتهز المريض، او بتخضخضه بترفع جهه وتنزل جهه. بتسمع بقى صوت انت ايه اللي هو خدخده الميه على الهواء. هيطلع واحد يقول لك الله، طب انا هعمل استخدم ايديا الاثنين، طب السماعه دي هتتحرك مين اللي هيمسكها في الابيجاستر؟ انتوا ايه رايكم مين اللي هيمسك السماعه؟ المريض. خلي المريض يمسك السماعه يحط يضغط على الدفران بتاع السماعه ضغط خفيف على اساس ان السماعه ما تتحركش من مكانها. البادل ساين دي برضو حاجات من الحاجات القديمه جدا اللي احنا ما عدناش يعني بنعملها خالص. وانا قلتها في امتحان البكالوريوس، واستاذنا الله يرحمه محمد السيمري زعل مني جدا، قال لي ما عادش حد بيعمل الكلام ده لانه ان ايثيكال وشكله وحش جدا. لكن يعني اهو معروف كلمه بادل يعني بركه. يعني لما يبقى عندك مينيمال فلويد اقل من 500 مللي كاسايتس، يعني الشيفتنج دالنس اللي انتوا خدتوه في الاكزامينشن في اسايتس او خدناه في البركشن او هناخده في البركشن، ما بيجيبش الليت الاماونت، انت محتاج 500 مللي على الاقل عشان يقدر يبقى عندك الكلاسيك ايه، محتاج 500 مللي عشان يبقى عندك الشيفتنج دالنس يدي بوست.
فلو اقل من كده اماونت انت مش عارف تجيبه. النهارده ما عادش حد بيعمل الكلام ده يا جماعه، النهارده بنحط الترا ساوند على البطن بتجيب لو حتى 5 مللي ما بين الباول لوبس بيجيب. لكن كانت فكرته ايه؟ المريض بينام على بطنه لمده 5 دقائق. ليه بينام على بطنه؟ عشان يبقى ديبندنت، عشان الفلويد بينزل بالجرافيتي للابدو، وبعدين اخليه يقعد وضع اقرب للسجود كده على رجليه وعلى ايديه بحيث انه يكون ظهره فلات، وبعدين احط السماعه الديافرام بتاع السماعه حوالين الامبلايكس، تمام. وبعدين ابدا اعمل فليكرنج، يعني ايه؟ اخرفش كده على الجلد ايه؟ بايدي. قدامي حاجه من الاثنين، يا اما اعمل خرفشه من عند الفلانكس وانا رايح في اتجاه السماعه اللي هي عند الامبلايكس واخلي السماعه ثابته. انتوا عارفين الصوت بينتقل في الحاجات السوليد والفلويد اعلى شويه من الهواء، فانا بعمل فليكرنج للسكين. اول ما الاقي الصوت انتنسيتي عليت هو ده الايدج، او ده معناه ان في فلويد موجود، وده اللي يزود الانتنسيتي بتاع الصوت. او اعمل فليكرنج واثبت صبعي في نفس المكان وابدا احرك السماعه من عند الامبلايكس وانا رايح لبره. الصوت الاختلاف، نقطه اختلاف الصوت بقى هي دي الايدج بتاعت الفلويد، وده معناه ان في مينيمال فري فلويد اكيوميليت اراوند ذا امبلايكس. دي اسمها البادل ايه؟ ساين. حاجه من الحاجات اللي فيري امبورتنت وبيعملها عندنا الناس الكلينيشنز السكيلفول قوي، وفي امتحانات الدكتوراه بيتزنقوا فيها بيعملوها كتير، اللي هو السكراتش تيست. في بعض الكتب مسمينه الماكلودز تيست. السكراتش تيست ده في غايه الاهميه يا جماعه. لما انت بقى بتعمل اكزامينيشن للاورجنز وانت شاكك المريض ده عنده اللي انت حاسه تحت ايدك ده الايدج اوف ذا ليفر ولا ايدج اوف ماس ولا ده ماسل بتاعت المريض. يعني مثلا لو الليفر سوفت زي في حالات الفاتي ليفر، او المريض عنده الماسلز بتاعت الابدومين باور واحد سيليتس بس، فانت شاكك اللي انت حاسه تحت ايدك بالبلبيشن ده ايدج اوف ليفر ولا ماسل، تعمل ايه؟ احنا زي ما قلنا من لحظات انه الساوند بيتنقل كويس جدا في السوليد اورجانز، او السوليد كلمه سوليد معناها مصمت، تمام. سوليد معناها مصمت مش صلب. سوليد لان ممكن تبقى سوليد بس هولو، لا هو سوليد معناها هنا مصمت، تمام. ولو انا بعمل بالبيشن وبعدين شاكك بقى ان ده الايدج بتاع الليفر ولا لا، فابدا استخدم اللي هو السكراتش تيست. فكرته ايه السكراتش تيست سواء في الليفر او في الاسبلين؟ ان انا هحط السماعه بتاعتي على حاجه سوليد بتنقل الصوت، اللي هو هنا الكوستال ايه؟ الكوستال مارجن. ولو انا هتكلم على اللون البلادر هيبقى ايه؟ السيمفيسيس بيوبس. انا هرسم رسمه الكلام ده دلوقتي بعد شويه. وبعدين ابدا اعمل فليكرنج بايدي، احط كده السكين. طبعا السكين الصوت هيتنقل فيها عادي، لكن لما يجي تحت السكين سوليد اللي هو اللور مارجن بتاع مثلا الليفر او السبلين، هتلاقي الساوند ايه؟ الانتنسيتي عاليه قوي، وهتقدر تقول ان تحت ايدك حاجه سوليد، اللي هو موستلي هيبقى الايدج اوف ذا ليفر اور ايه؟ اور سبلين. يبقى it is a method used by medical professionals to ascertain the location and size of the patient's liver during physical examination when the edge of the liver is so soft and difficult to feel. The idea that the sound is better transmitted فين؟ في السوليد structures، السوليد المصمت. The liver scratch used auscultation to detect the difference in sound transmission through the abdominal cavity over the solid and whole organs and spaces. السيسكوب is put فين؟ over the right costal margin. في الاسبلين هتحط فين؟ على الليفت costal margin. While scratch with finger is carried out from the right iliac fossa towards the costal margin. هنا في الاسبلين هنبدأ منين؟ هنبدأ من الليفت iliac fossa في اتجاه الكوستال مارجن، تمام. وتسمع بقى زي ما قلت لك البوينت اللي انت الصوت هيبقى كلير قوي وانتنس قوي، وده السايد اوف ذا ايدج اوف ذا ليفر. طيب تعالوا كده برضو نرسم رسمه بسيطه للكلام ده. احنا قلنا معلش ده الليفر اهو، تمام، وده السبلين، وهنا طبعا الايه؟ الكوستال مارجن اهو، تمام. انا سماعتي هتتحط فين؟ انا سماعتي موجوده هنا، او سماعتي موجوده هنا عشان الليفت لوب، وسماعتي موجوده هنا اهي، تمام. انا هنا ببدا صابعي هنا، تمام. معلش انا راسم زي بعمل فليكرنج بصبعي كده او بالترس بتاعتي للسكين وانا رايح في اتجاه الايه؟ الليفر، تمام. هو في هنا صوت بيبقى مسموع، لكن اول انت ما بتوصل هنا الصوت بقى الانتنسيتي بتتنقل هنا بصوره اوضح بكتير جدا. الكلام ده احنا سمعناه للناس اللي كانت بتحضر معانا الراوند، واحنا بنعتمد عليه فعلا في الكلينيكال اكزامينيشن، تمام. تلاقي بقى الصوت هنا بقى شارب عالي جدا وواضح. في السبلين بتبدا انت ايه؟ من الليفت اليك فوسا، واول ما توصل هنا برضو بتلاقي الايه؟ الصوت الانتنسيتي بقت عاليه جدا. لو انا عايز اعمل اليونان بلادر، انتوا عارفين اليونان بلادر ادوم هنا كده، وانا ببدا من تحت الامبلايكس، تمام، وانا ايه؟
وانا نازل كده في هذا الاتجاه، وسماعتي موجوده على السيمفيسيس بيبس. ده السكراتش تيست، وده فعلا احنا بنعتمد عليه خاصه لما تبقى انت في امتحان الدكتوراه، ويعني اكتر الناس اللي بيستخدموه الحقيقه الطلبه بتوع امتحان الدكتوراه. شاك في ليفر، ما فيش ليفر، لا المريض اوبيز، لا المريض المسلز بتاعته باور شويه، تبدا تستخدم السكراتش تيست او الماكلوتش تيست. عشان يعني هدي بعض التبس كده اللي انت هتبقى محتاجها في الاوسكالتيشن. قلنا maybe better to be done before البالبيشن، وقلنا خلاص ان الموست البروفيشنالز يعني خلاص حطيناه رقم 2 بعد الانسبكشن، بعد ما كان رقم 4 زمان. البيشن طبعا سوباين، و listen specifically to bowel sounds. ليه specifically؟ لان هو طبعا انت عارف الابدومن اهم حاجه فيها بالنسبه لنا الانسانس، لكن ده لا يعني انه اهميه الفينس اسف الارتيريال بلوي والفينس هام والرابس مش موجود، لا موجود. بليز استسكوب عشان بقى تشوف الايه الفاسكولار ساوندز. حط الاستسكوب، بليز اسف الانسانال ساوند، حط الاستسكوب تو ذا رايت سايد اوف ذا امبلايكس فوق الرايت ايلك فوسا، تمام، وركز على الانسانال ساوند، اسمع لمده 1 دقيقه كامله، تمام، عشان تدي فريكونسي. نورمالي من 5 ل 10 او يعني افري 5 ل 10 سكند بيجي لك 1 جرجل، تمام. لازم قبل ما تقول ان هي ابسنت تكمل 3 دقائق ايه سماع اوسكالتيشن. فوق الامبلايكس عشان تشوف الارتيريال بروي، وفوق الامبلايكس ب 2 ل 3 سم وزرايت اوزريت عشان الرينال ارترز، تمام. وتيجي فوق الليفر او الاسبلين عشان تسمع الايه البروي، والفينس هام بتسمعه كمان في منطقه الجاسترم. انا عشان اجمل بقى والسايتس اللي انت هتسمع فيها بالسماعه، لو قلنا دي الامبلايكس اهي، تمام، ودي منطقه السيمفيس، يبقى انت هتحط ده الاورطه، هتحط السماعه هنا فوق الاورطه عشان تسمع الاورطه، وهنا فوق الامبلايكس على طول عشان تشوف الايه الفينس هام، فوق الامبلايكس 2 3 سم وتو ذا رايت اند ذا ليفت عشان تشوف الرينال ارتس. بالمناسبه الرينال ارتس ممكن كمان تسمعها فين؟ في الرينال انجلز تحت الامبلايكس 2 3 سم تو ذا رايت اند تو ذا ليفت عشان تشوف الايه الالياك فيزلز، تمام. هتحط هنا فوق الليفر عشان تسمع الرب، وفوق السبلين عشان تسمع الايه الرب، تمام. في حاجات بقى اللي هي الاديشنال اللي انت ممكن تسمعها. احنا نسينا نقول كمان انه هنا كمان في رايت ايلك فوسا انسان ساوند، يبقى عشان ما ننساش دي قلنا الامبلايكس، تمام. امبلايكس فوق منها على طول الفينس هام، وبعدين الاورتا. انت الاورتا ممكن تسمعه على هول كورس بس احنا بنحطه في الابيجاستي. فوق الامبلايكس رايت وليفت عشان الرينال ارتس اللي انت ممكن تسمعهم فين؟ ممكن تسمعهم كمان في الرينال انجل. تحت الامبلايكس رايت وليفت عشان تشوف الايه الالياك ده وده. في رايت ايلك فوس عشان تشوف الانتستينال ساوندز. وفوق الكوستال مارجن رايت عشان تشوف الليفر، وليفت عشان تشوف السبلينيك السبلينيك رب، تمام. دي الاماكن اللي انت المفروض تسمعها وانت بتعمل كومنت على الابدومينال اوسكالتيشن. في تيست قديم قوي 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 لكن في بعض اساتذتنا يحبوا يسالوا عليه، يقول لك ازاي تشخص اكاليزيا بالسماعه، تمام. هتحط السماعه اهو في منطقه الابيجاسترم او على اللور اسوفيجيال، المنطقه اللي كونسايد مع اللور اسوفيجيال سفنكتر اللي هو فيه المشكله في منطقه الابيجاسترم فوق الزيف ستيرن فوق الزيفويد بروسيس كده. انتوا عارفين فكره ايه؟ فكره الحنفيه المفوته. لو انت عندك حنفيه في المطبخ او في الحمام مفوته وكل شويه عماله تنزل نقطه، هو اللي بيحصل في الاكاليزيا ان بيحصل في الابرستالسيس اللي موجود في اللور اسوفيجيال سفنكتر والتون فيه عالي فقافل، والبروكسيمال اوسوفاجس بيدايليت وبيأكيوميليت فيه فلويدز وسكريشن واكل، فكل شويه تنزل نقطه تخرخر نقطه زي انت خرخرت الحنفيه. فانت لو حطيت هنا السماعه وقعدت لك بقى مثلا نص ساعه، جبت لك كوبايه شاي كده وقعدت جنب المريض وقعدت تسمع، كل فين وفين ممكن تسمع نقطه، والمريض طبعا قاعد ابرايت بوزيشن، تمام، وتلزق السماعه باي حاجه لان المريض طبعا ايده هتوجعه عشان يحط السماعه لمده نص ساعه. انت هتلزقها باي حاجه وانت معاك كوبايه شاي وعمال تشرب شاي وتسمع. لو فين وفين كده سمعت نقطه بتنزل زي فكره الحنفيه اللي بتنقط، يبقى ده ممكن يقول لك ان المريض يكون عنده في اكاليز. ده كانوا بيعتمدوا على حاجه زي كده زمان. انا بقى عايز اسال سؤال ويا ريت نشارك في الاجابه سوا. What is the impact of ascites on auscultatory findings of that؟ احنا اتكلمنا من شويه على normal وابنورمال auscultatory findings، تمام. لو المريض ده عنده ascites say moderate ascites او tense ascites، هل تتوقع ان ده ياثر على الاوسكالتيشنز؟ يا ريت نفكر مع بعض كده 5 ل 10 دقايق اهو. اسف 5 ل 10 ثواني، 10 دقايق ده يبقى كتير. ها
طيب اولا يس اور نو. طيب عشان تجاوب على السؤال ده، الاسايتس ده عباره عن ايه؟ عباره عن فلويد. طيب احنا قلنا من شويه يا جماعه ايه؟ قلنا الامبورتنت ستراكشرز اللي في الابدومين، اول حاجه الفاسكولار. طيب الفاسكولار ارتيريال اللي هو الاورطه والبرانشز بتاعته، تمام؟ تمام، الاورطه والبرانشز بتاعته والفينس. طب الفينس بيبقى موجود فوق في السكين، يعني الليفت الريكانالايز ليفت بار امبلايكال بين موجود في الابدومينال وول، فلو عندك كابوت ميدوس او كولاترالز موجوده هتحط عليها سماعه هتسمع، فمش هتاثر كتير الحقيقه بالاسايتس. لكن الارتيريال لانه هيبقى في عندك جاب ما بين الاورطه والبرانشز بتاعته والابدومين، فمتوقع انه الميرمرز اسف الارتيريال بلوي تتاثر بوجود الاسايتس وتقل، وممكن كمان ما تسمعهاش. انا نسيت اقول كمان في منطقه الابيجاز سيرم اللي احنا بنشوف فيها الاورطه، لان ده الاوريجن بتاع السيلياك ترانك والسوبر ميزنتريك ارتري، فبرضه لو فيهم بروبلم ممكن تسمعهم، وان كان ده مش كومن قوي، لكن في منطقه الابيجاز سيرم مع الاورطه. طبعا الاورطه ممكن في هذه المنطقه يبقى عنده ايه؟ اورتيك انيوريزم، وده شفناه كتير على فكره، مش يعني نوت انكومن، موجود اللي هو الاورتيك انيوريزم او الاورتيك سكليروز اللي ممكن يحصل فيه الاولد ايج، يعمل لك ايربلانس اوف فلو، وده ممكن يكستند لكل البرانش بتاعت الاورطه سبيشالي السيلياك والسوبر ميزنتريك، لان دول اول برانشين بيطلعوا من الابدومينال اورطه. يبقى ده الايفكت اوف اسايتس على الايه؟ الفاسكولار. طيب رقم 2 بالنسبه للانستاينال ساوند، هل ممكن الاسايتس ياثر عليها؟ طبعا انتوا عارفين انه الانتستين فيها اير، فيها هواء، والهواء بيفلوت فوق الايه؟ فوق الميه، يبقى اذا الانستاينال ساوند هتبقى فلوت. ففي المودريت اسايتس ممكن اسمع ستيل انستاينال ساوند عادي. في التنس اسايتس لان ما عادش فيه سبيس خالص للكلام ده، ممكن تتاثر بوجود الاسايتس. ثالث حاجه مهمه كنا بنتكلم عليها اللي هو ايه؟ اللي هو الرب. الرب هو اساسا صوت احتكاك يا جماعه، يعني هو نفس فكره الفايبرس، او هو جزء من الفايبرس انفلاميشن اللي انتوا خدتوه زمان في الباثولوجي. الاحتكاك اللي هو الصوت ده، سامعينه؟ الاحتكاك ده هو اللي بيعمل الصوت، فالاحتكاك ده عايز انفلاميشن في الكبسول بتاعه الاورجن والبريتونيه. وانس ان هيبقى في طبقه عازله ما بين الاثنين اللي هو الاسايتس، مش هتسمعه طبعا. تمام؟ ده احنا الكلام ده بنقول لك لما نيجي كنا بنتكلم على البيلورز والبريكاردايتس، وانس ان حصل بلورال افيوجن الصوت هيختفي. ليه؟ لانه بقى في طبقه عازله فما عادش فيه احتكاك. ده ببساطه يعني ده شيء من ده سؤال كده ايه تحفيزي ان احنا نفكر فيه للافكت اوف اسايتس على الاوسكالتاتوري فايندنجز اوف ذا. الحقيقة أنا بشكركم على المتابعة، كان يوم شيق وجميل، وإن شاء الله نكمل مع بعض في حلقات. إحنا طبعا زي ما عودناكم دايما من قسم الكبد والجهاز الهضمي إن إحنا دايما بنهتم بيكم، لأن أنتوا أور فوكس، أنتوا التارجت بتاعنا أساسا بالدرجة الأولى اللي هو الستودنتس، سواء أندر جراديوتس أو بوست جراديوتس، وبنوعدكم دايما إن إحنا سنقدم كل ما هو مفيد ليكم إن شاء الله باستمرار. أنا إن شاء الله بستأذنكم، وإن شاء الله نلتقي في محاضرات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله.